مرحبا حبايبي الحلوين. اريد هسه اسوي تمن بالعدس. طبعا هي انا عندي اني هنا مخليه تقريبا فد اقل من 5، يعني 5 الا شوية كوابه من التمن، ومخليت له عدس، طبعا فد يمكن نص كوب عدس. غسلتهم وهسه راح اخليهم بالهذه ماكينة طبخ التمن، وراح اخلي لها همينه ملح، ونخلي لها هذا الملح المطعم، ال season salt. واذا واحد يريد يخلي ماجي خضروات همينه يقدر، كيفه. وراح نخلي له زيت. طبعا انا مخليه كمية همينه ما شاء الله، يعني هواية، ومن التمن فيحتاج له اكثر طبعا زيت، لان هذه مرات الماكينة تنشف التمن. هسه راح اخلي له الماي. بسم الله. لان انا ما عندي قياس فراح اخلي قياس العين، فهو كل كوب تمن تقريبا كوب ونص من المي. هسه هاي مرقة هذه بازل، شو يسموها، المفصصة هذه تكون مقشرة، بس هذه شنو هي مال الفريزر يعني. راح اخلي وياها شجر، طبعا هذا الشجر كلش طيب ويا هاي البازل يعني الخضراء. وعندي راح اخلي بعدين همينه كزبره هاي الخضراء، طبعا ذاك اليوم سويتها بس خليت وياها شبنت همينه، بس ما كان عندي اليوم شبنت لان ما كنت محضرة يعني اسويها. وراح اخلي لها طبعا همينه فلفل اسود وشوية كزبره وكمون وكاري والمعجون اكيد، طبعا شوية الفليفله هذه همينه، الصلصه مال الفلفل، وطبعا هي محرم. وبعدين هاي هي، وراح اخلي بالاخير وياها يعني ويا المرقه هذه الفلفله حار كلش طيبة. okay حبايبي، راح اخلي هسه ويا البصل هذه الشجر همينه، خليه نحمس زين وياها. وهسه عندي شوفوا شلون تنحمس حلوة. هسه راح نخلي الثوم، راح اخلي همينه وياهم هذه. طبعا هسه زين ينحمسون زين، راح نخلي لهم فلفل اسود، وطبعا راح نخلي لهم هذه الكزبره وكمون، واخلي شوية كاري. طبعا حبايبي هذا الطبخ اللي انا اسويه يعني طلبوا من عندي، اكو هواية قالوا لي يريدون اني من اسوي الاكل اطبخه خطوة بخطوة، يريدون من عندي. فاللي يعرفون الطبخ مو إلهم، هذا للمبتدئات، قالوا اكو مبتدئات بالطبخ، بنات الحلوات يريدون من عندي اسوي لهم. وراح اخلي طبعا اهم معجون، وعلى مود ينحمس زين وياهم. طبعا احنا نحبها تكون ثخينه المرقه، طبعا يمكن ازين بعد شوي بعدين اشوفها. وراح اخلي شوية هاي الصلصه همينه، شوية صلصه الطماطم، وعندي هذه صلصه اللي قلت لكم عليها الفلفل. فراح اخلي كل شيء اشياء تنحمس، وبعدين راح اضيف لها الكزبره. هسه بدها تنحمس زين، راح نخلي لها هذه الكزبره الخضراء. بعد قلت لكم اذا عندكم شبنت هم يعني خلوا شبنت وياها، حمس حمس. وبعدين راح اخلي لها طبعا همينه من هذه، او اذا عندكم ماجي خضروات تخلون، وشوية ملح، وبعدين تخلوا لها الماي وتصير احلى مرقه. هسه اني مخليت هيجي هالقد ماي، وراح اخليها تفور، وراح اخلي هذه همينه وياها. بسم الله. هسه راح نسوي هذه السمك، يعني طبعا انا كلها متبلتهم بالسكين، وهاي عندي المرقه صارت حلوة همينه مالت هاي الباقله ويا الشجر، عشان حلوة. هاي هي يعني صار حلو هذا التمن اللي بالعدس. كزبرة. حلو.